الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، خدعوك فقالوا إن اللي زيك ملوش توبة، وإن ربنا مش ممكن يرضى عنك أبدا أبدا. طبعا اللي بيقولك الكلام ده هو إما إن هو شيطان نفسك أو شيطان من شياطين الإنس، وسواء كان ده أو ده طبعا دي شغلة الشيطان دايما، انه دايما يذكرك بمعاصيك، ودايما بيذكرك بألوان المعاصي وصنوف الآثام اللي ارتكبتها في حياتك. عشان ايه؟ عشان يقعدك عن التوبة، عشان يحبطك، عشان ييأسك من رحمة الله عز وجل. فاللي يحصل بعدها ان حضرتك تتمادى في ذنوبك وتعكف على معصيتك وتستمر في جرمك، وتفضل تعصي ربنا سبحانه وتعالى إلى أن تموت على ذلك. وده يا جماعة دأب الشيطان دايما مع كل من أراد التوبة والأوبة والرجوع إلى الله تبارك وتعالى. الشيطان لو رأى إنسان مقبل على ربنا، حتى وإن كان هذا الإنسان كافر وحيدخل الإسلام، بسرعة الشيطان يروح مشغل معاه الشغل ده، يحبطه ويخوفه. ليه؟ عشان ما يتوبش لربنا، عشان ما يرجعش، عشان ما ياخدش الجايزة الكبيرة اللي ربنا أعدها للتائبين. هو ربنا سبحانه وتعالى في جايزة مجهزها للتائبين. طبعا كل من تاب إلى الله عز وجل ربنا سبحانه وتعالى أعد له جائزة، وأعد له تحفة، وأعد له نفحة من نفحاته سبحانه وتعالى. إيه هي؟ الإسلام يجب ما قبله. هي دي الجايزة، إنك لما تتوب من ذنوبك، لما تتوب من الكفر اللي كنت عليه وتدخل الإسلام، لما تتوب من الكبائر والمعاصي اللي انت قائم عليها، الإسلام يجب ما قبله، يمسح اللي قبله. الإسلام يمسح كل اللي قبله. التوبة تمسح اللي قبلها. ومش بس كده، لا، ده الإسلام إن أحسن هذا الرجل في إسلامه، أو إن أحسن هذا الرجل في توبته، يبدل الله سيئاتهم حسنات. السيئات اللي كان بيعملها دي كلها ربنا سبحانه وتعالى يبدلها له لحسنات. شوف كرم ربنا، شوف عطاء ربنا، شوف رحمة ربنا، شوف قد إيه ربنا عز وجل بيك ودود، رحيم، كريم، حليم، غفور، يريد لك الخير، يريد لك التوبة. جايزة ربنا سبحانه وتعالى أعدها لكل تائب عن كفر، ولكل تائب عن كبيرة، ولكل تائب عن معصية. الإسلام يجب ما قبله، التوبة تجب ما قبله. الكلام ده نلاقيه فينا يا جماعة، نلاقيه في كتاب الله عز وجل في قوله تبارك وتعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا، ده الشاهد، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. احنا مش بنقول حاجة من عندنا. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. فسبحان الله العظيم، اللي يتوب من الكفر إلى الإسلام أو من المعاصي إلى الطاعات، ربنا سبحانه وتعالى أعد له الجائزة. الإسلام يجب ما قبله، والتوبة تجب ما قبلها. ومش بس كده، لا، وكمان ربنا عز وجل إن أحسن في توبته إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، إن أحسن في هذه التوبة أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. في كرم أكتر من كده؟ السيئات اللي عملها ربنا عز وجل يبدلها له ويكتبها له حسنات. إمتى؟ بشرط إنه يتوب ويكون صادق في هذه التوبة ويستمر عليها ويعمل عملا صالحا. فأخي في الله، مهما اقترفت من الذنوب توب، مهما اقترفت من الذنوب توب. تعالى، عود، ارجع إلى ربك،
فربك رحيم، ربك غفور، ربك كريم، ربك ودود. شوف ربك سبحانه وتعالى بينادي على عباده العاصين، عباده المسرفين على أنفسهم بالمعاصي، بيقول لهم إيه؟ قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. مهما كنت بتعصي ربنا، مهما اقترفت من الذنوب والمعاصي، اوعى تكون مفكر ان ربنا سبحانه وتعالى بيكرهك، اوعى تكون مفكر ان ربنا سبحانه وتعالى لا يريد لك التوبة، او انك لما تتوب له توبة صادقة وتحسن في التوبة مش هيقبلك، او انه مش هيفرح بتوبتك. لا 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 لا، انت غلطان، انت غلطان. والعكس هو الصحيح، العكس ان ربنا سبحانه وتعالى يريد لك التوبة، وان ربنا سبحانه وتعالى بينادي عليك قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. والصحيح ان ربنا سبحانه وتعالى يفرح فرحا شديدا بتوبتك، يفرح فرحا شديدا بتوبتك. الدليل ايه على الكلام ده؟ هو شوف سيدك النبي صلى الله عليه وسلم بيقول ايه؟ بيقول لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم. شوف التشبيه ده، النبي صلى الله عليه وسلم هيضرب لك مثال عشان يوضح ليك قد ايه ربنا سبحانه وتعالى بيفرح بتوبتك. بيقول لله أشد فرحا بتوبة عبده إذا تاب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلاة. واحد كان راكب على الدابة بتاعته، مرتحل الدابة بتاعته في أرض فلاة يعني صحراء، فانفلتت منه راحلته وعليها طعامه وشرابه. نام يقيل تحت شجرة، قام من النوم ما لقاش الدابة بتاعته، والدابة بتاعته عليها الأكل والشرب بتاعه اللي هو بياكل منه زاده وهو مسافر. يعني ده هلاك محقق. انت في أرض صحراء يعني لا إنس ولا أنس، وطعامك وشرابك اللي هو سبب حياتك على هذه الدابة، والدابة دي انفلتت منه بيدور عليها مش لاقيها، فآيس من الحياة لأن ده هلاك محقق، يعني كده كده ميت، فآيس من الحياة. تخيل، فآيس منها فأتى شجرة فاضطجع عندها أو تحتها. لما يأس دور على هذه الدابة ما لقاهاش، عليها الأكل والشرب بتاعه، فأيقن بالهلاك، جه تحت ظل شجرة واضطجع يعني نام تحتيها ينتظر ينتظر الموت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فبين هو كذلك إذ بها قائمة عنده. خلاص آيس ونام ينتظر الموت، إذ بالدبة بتاعته اللي كان مدور عليها بص فجأة لقاها قدامه، فأخذ بخطامها يعني راح ماسك الحبل بتاعها، ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح، بدل ما يقول اللهم أنت ربي وأنا عبدك، لا قال اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح. شوف من شدة فرحه بعودة الدابة بتاعته أو الراحلة بتاعته ليه وعليها طعامه وشرابه في هذه الصحراء المهلكة، شوف شدة فرح هذا الرجل إنه من شدة الفرح أخطأ، قال اللهم أنت ربي وأنا عبدك. النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لك إن ربنا سبحانه وتعالى يفرح بتوبة العبد العاصي أكثر من فرحة هذا الرجل برجوع راحلته إليه في هذه الصحراء المهلكة. تخيل، فربنا سبحانه وتعالى بيحبك، الله تبارك وتعالى يريد لك التوبة، الله تبارك وتعالى يريد لك الخير، ربنا سبحانه وتعالى يحبك تتوب. فإياك أن تقنط من رحمة الله، وسيبك من اللي يقول لك إن التوبة دي مش للي زيك أو اللي زيك ملوش توبة، لأن ده شيطان، وإن الشيطان هدفه الرئيسي إنه يضللك الطريق، هدفه الرئيسي إن يشدك للنار. فبلاش الله يكرمك تعتقد هذا الكلام الخطأ. توب إلى الله عز وجل وأحسن إليه، واعلم بأن الله قريب من عباده رحيم بهم يفرح بتوبتهم. والتائب إن أحسن التوبة ربنا سبحانه وتعالى من كرمه عليه مش بس بيغفر له، لا ده بيبدل له سيئاته حسنات. إمتى؟ لما يتوب ويحسن في هذه
التوبة، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، دعم الفيديو عشان تساعد على انتشاره، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.